Bon دروك الدنيا هذه حنايا باختصار زعما كيفاش نعيشوها. الانسان ينوض الصباح يصلي الفجر تاعو، يتكل على ربي سبحانه عز وجل، يقرا الادعية، parce que كاين شعب واعر برا، قلنا دائما كاين مليح وقبيح، الحساد، السحاره، المهم بزاف صوالح اللي يضربوك بعين. وتتكل على ربي سبحانه، اذكار الصباح، اذكار المساء، هي واش دير في نهارك. حاول الدنيا دي تعيشها زعما دير الحاجة اللي ترضي ربي سبحانه وتهني والديك. و attention، رد بالك الدنيا تديك، parce que الدنيا الا داتك راحت لك الاخرة. بنادم يحاول ما يبغيش الدنيا بزاف. عمر بن الخطاب كان كل صباح يخاطب الدنيا يقول لها طلقتك بالثلاث. هي والبنادم يعيش فيها شغل بمخه باللي راه وحده في الدنيا في الحياة، ما يديرش على الناس، وكلام الناس ما يحبش. كلام الناس مثل الصخور، اما تحملها على ظهرك فينكسر، او تبني بها برجا تحت اقدامك تعلو وتنتصر. تكون تقدر هضره الناس هذه كيما الحجر، ابني بها برج بابل اللي بناه نمرود بن كنعان بكري. الرسول صلى الله عليه وسلم وهضروا فيه شبوه داير، قالوا عليه كلش، قالوا عليه حتى سحر ومشعوذ كلش. اسمع العجب، تحت البنادم شي يدير؟ مشي معاهم بربي واش قال. القران الكريم فيه les codes خاوتي، آية spéciale، دعاء، par exemple سورة الفيل مع الصباح، سورة الفيل وقرا دعاء بين قوسين، دير في راسك هذوك اللي تعرفهم باللي التواعرين يعينوك منا يديروا لك صوالح مرنكين، قول عليهم اللهم منزل الكتاب سريع الحساب هزم الاحزاب اهزمهم وزلزلهم. بصح قولها بكل ثقة باللي راك تاريت عليه هنا باللي ما يقضي لك والو كي تقولها انت، ماشي تقولها وتقول يا ودي هكذا وتفوت فيا العين هكذا ولا، parce que راه كاين عندك قارين، قارين ثاني كي امن هو بواش راك تهضر انت، يخدم خدمته. لازم امن روحك، وعندنا طاقة احنا ايجابية سلبية، فاهم؟ في حسابات هذا sujet واحد اخر تقول عليه الدعاء وتكل على ربي سبحانه عز وجل. والبنادم يحاول الدنيا هذه يعيشها بالقناعه. اول حاجة تاكد عليها، الدنيا ساعة اتخذها طاعة، والنفس الطماعه علمها القناعة. البنادم الدراهم par exemple يديرهم كوسيلة، ما يبغيهمش حتى يولي يعشقهم، ومن بعد يولي يغرمهم، ومن بعد يولي يعبدهم. ماشي دي الدرجة. يبغوا يدوروا دراهم بالحرام كلش منهم، بعد يحصلها يقول لك المال والبنون زينة الحياة الدنيا. هي بصح فسرها مليح وكمل الايه، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا. هنا واش يقصد الرب عز وجل؟ ربي سبحانه ما دام قال مرأ المال والبنون زينة الحياة الدنيا، قال والباقيات. واش معنى الباقيات؟ الحاجة اللي باقية ودايمة على الآخرة راه يهدر، الحياة الأبدية. معناها المال والبنون هذيك حاجة زائلة، parce que قال والباقيات الصالحات، ماشي باقيات وصايب، باقيات الصالحات زعما فعل الخير، صوالح اللي يدوك الجنة. باقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا، الأمل في الله عز وجل. ونرجعوا للمال والبنون، واش يقصد بها؟ المال والبنون زينة الحياة الدنيا. بصح هذوك المال والبنون باش تزرع بيهم باش تحصد في الآخرة. لازم البنون ما شاء الله يكونوا عندك الصلاة ومن باه يدعوا لك بعد ما تموت انت et cetera ويدخلوك الجنة، يحصدوا لك في الدنيا، يزرعوا باه تصيب الحصاد التلفوق. والمال اللي دير به الخير وتزكي به وتدخلوا بالحلال باه تزرع به ثاني تحصد للآخرة. شغل رايحين غير للآخرة. هذه déjà تبين باللي الدنيا دي زائلة وما كان والو. الآية هذه أصلا أي إنسان يبغي الدراهم يروح معاهم ومن يضيعوا له الصح، الصح كاع يروح له، الكرامة، المبادئ، الضمير، بزاف أمور، الفضيلة يحسراه حسراج. شغل كي يسمعوا كلمة رزق يحسبوا باللي غير الدراهم. كي تقول واحد واش راك مليح وهو يخمم direct يقول لك الا كان جيبو عامر يقول لك الحمد لله bien، الا كان يقول لك مقاوده يا والصحة وكيفاش راك تهضر بذرعيك وترمش وتشم فيه هو نقي وهذو الصوالح. الحمد لله. بالعكس الانسان ثاني كي يمرض ويبتليه ربي سبحانه عز وجل راه يبغيه، راه يبيبي له ارواح. فهم ال message برا الاحمق اللي ما يفهمش هذو les messages، يا ويحهم هذوك اللي ما يمرضوش كاع. فرعون 400 سنة راسو ما وجعوش، حتى اللي فرعون الدنيا هذه ما كان والو. الرسول صلى الله عليه وسلم قال لهم لو كانت الدنيا تساوي جناح بعوضة لما سقي الكافر بشربة ماء. كون جات الدنيا دي تساوي غير جناح ناموسه كون راه الكافر كاع مش يشرب الماء كاع. كاين هذوك الناس اللي زعما عايش حياته يحسد في الناس وخايف من الناس لا تتصوفى، خايف ومخلي روحه شغل ما شغل جايح. الرب سبحانه يمد الرزق وهو قاعد يقلع، يبغي يقلع، قلع كيش درسه وبريد. ولا كشناب ولا شي تقلع. لا، ربي سبحانه اللي يقلع وهو اللي يمنع وهو اللي ينفع وهو اللي يشفع. عينا تبان لي شغل عيش فيها شغل حفنة هكا، تجيبها هنا في الحاشية وراك تشوف في الدنيا، ما تدخلش معاهم، ما تحطش معاهم، ما تدخلش في لعبهم، بصح au même temps حرز روحك تطيح parce que راك في الحاشية تجيبها في الجابية. اخي ودي انا ماشي مليح تشوفوني sérieux جماعة. هذه هي شغل ان الدنيا شغل كي يقولوا لي النوري زعما كيفاش تشبهها، ومن هذه شبهها انا الشمعة تشعل وتطفى، تشعل وتطفى، تشعل وتطفى، وفي la fin تذوب. والحديث قياس يمنعش.